السلام عليكم خواتاتي. جيت اليوم نعاود لكم. وقع لي واحد المشكل، نقول مشكل، نقول سرقه، نقول كي تقولوا حنا بالمراكشين تكريسيت. المهم غادي نعاود لكم القصه. نوض الصباح حسيت براسي شويه عيانه، قلت نوض نتمشى شويه، من الاحسن نتمشى شويه. السوق شويه بعيد مني، قلت نتمشى تاع السوق. نتقدنيت معايا الغدا ونجيب معايا شي مقيدين تاع الفطور ونجي ناخذ الطاكسي ونرجع. هي هذيك. نض خرجت مشيت شديت الطريق تاع السوق، بقيت غاديه بشويه عليا، كنتمشى بشويه، الطريق بركه مسافه نيت. تقربت للدخله تاع السوق، هو وقف واحد من الموتور وقف قدامي وتيضحك. انا تنشوف فيه يضحك لي تيقول لي شريفه يا ما عرفتينيش. حتى بحال هكا ابتسمت ليه مع السيد تيضحك، وواحد الطريقه تيقولها تاع السيد زعما راه عارفني. قلت ليه لا سمح لي، لا راني ما عرفتك. وين قال لي الشريفه كي دايرين الشرفه لاباس عليهم بخير هانيين العائله كي دايرين وغبور. قال لي هادي واحد خوت قال ليش باقيين نيت تما؟ قلت ليه باقيين. قلت ليه هي تما، قلت لها ما فين نمشيو تما فين تيقراو وليداتهم، تما فين عندهم خدمتهم ورزقهم وكي دايرين. قال لي مده هادي ما شفتهم والي، قال لي غبره هادي، قال لي غبروا الشرفه ما شفتهم ما شافوني. المهم السيد تدخل تيقول لي الشرفه ما شرفه، واصلا حنا شرفه ادريسه تنقول لنا السيد ربما راه عارف العائله. قال لي استغربتي، قلت ليه راه ما عمرني زعما شفتك. قال لي وانا فايت لي شتك. قال لي وانا، قال لي راه تاع العائله مني مده هادي، قال لي تنعرفكم. غير قال لي ما عقلتيش عليا وقيله، زدت تضحك وقيله قال لي الذاكره عندك، قال لي ضعيفه ما تتعقليش. وزدت ضحكت ليه ربما. وقولي لي قال لي بعدا واحد الوالده قال لي كي بقات عادي بها كانت عيانه، وبقيت تنشوف فيه. قال الوالده الله يرحمها هاك مسكينه، ويقول لي الله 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 فاطمه مسكينه انسانه طيبه وبنت الدار الكبيره وخيرها سابق وخير خوتك سابق. وسيتي تاسف. انا في واحد الاستغراب السيد، انا ما عمرني عرفتوها في دارنا. اش نقول انا؟ تنقول ربما انا تزوجت صغيره ديك الساعه 14 سنه، ما بقاش بزاف انا ديك الساعه مع الدار والوليدات وداك الشيء، ما بقاش. قلت ربما ديك الفتره فاش عرفوهم صافي. بقيت يقول لي الله فاطمه الله يرحمها كي قلت لكم انسانه طيبه. مات مسكينه الله يرحمها بحال هكا. وبنا تندخلوا في شي امور السيد راه كانه تقول عارف العائله. وهو يقول لي، قال لي والو غادي نتكا ليا دروك كبير من ورايا. قال لي راه دايره انا داكشي، قال لي نتاع الصناعه التقليديه. والو دروك اللي غتمشي نعطيك ليا بالغام، نعطيك ليا شي ديكورات وداكشي زوين. قلت لي لا لا، انا حشمت. السيد زعما راه بين بانه راه تيعرفني صافي. انا حشمت وما جاتش باش نركب مع الراجل براني فوق الموتور، وانا اصلا ما تنحملش نركب فوق الموتور وما ركبش مع الراجل براني نيت اصلا. قلت لي لا راني، انا قلت راني خليت بنيتي ناعسين، جيت انا هي نتقدى الغدا ومعايا الفطور وباقي غادي نمشيو للدار. والو لصقني قال لك والو نديك. قلت له انا راه مات البلاغي انا معاهم. قلت له والله لا بلاغيت انا شاريها لي جديده وراه باقي كاع ما لبستها. قال له واش غادي ديري؟ قولي لي القياس نتاع البنيات. يلاه دوك نعطيك البليغات. قال لي بعدا البنيات قال لي وشي حاجه راه غادي تعجبهم. والو قلت له والله، قلت له خي سمح لي، قلت له والله ما يمكن لياش، وانا هو باش نكلفك راه بحال عطيتيني الله يجازيك بخير. والو قال لك الشريفه وخيركم سابق وخير الوالده ديالك وخير خوتك. ضروري دابا بان لقيتك ضروري ردي واحد شويه. قال لي هي واحد التكبيره. قال لي والله غير بسيطه. واش نقول لكم انا السيد لصقني لصقه بغيتيني معاه ورغم ذلك انا ما نويتش. انا واش السيد انا غادي يكريسيني؟ انا قلت يا السيد راه زعما بغا يكبر بيا، حيت قال لك الوالده تتكبر بيا الله يرحمها وخوتي. ايوا قال لي وانت دابا ما بغيتيش التكبيره ديالي، وانا لا قال لك انا قال لك كبري بيا. قال لك انا ديري لي شي تكبيره، ديري لي شي كادو. تيضحك السيد بواحد الطريقه انا لا نقبلو كيف ما كان. قال يلاه زيد ياك دابا، يلاه زيدي. قال لي نتكا لي دروك على الدار وعطيني شي حاجه من عندك ونشدها. انا ما غاديش ندير هاد الطريقه اللي درتي لي انت. انا راسي قال لي صغير وتنقبل. قال لي
وتنقبل قال لي الكادو، تنقبل قال لي الهدايا. تيني قال لي الدار تركا ليا، واي حاجه عطاتها لي قال لي مقبوله من دين الشريفه بنت الدار الكبيره. قلت لي دابا راني يلاه وصلت للسوق واحد المسافه، قلت لي دابا انا اللي تمشيت على رجليا مع عيانه شويه، وراه تنقول انا بغيت نرجع في التاكسي، بغيت نتقدى وبغيت نرجع في التاكسي. الله يجازيك بخير، ما انت مول الخير وتستاهل كل الخير وتستاهل التكبيره. واخرى قلت لي ان شاء الله الرحمن الرحيمين، وخوتي وتلاقى مع خوتي يهضر معاهم ويجيو عندي ومرحبا بك وندير لك الضيافه اللي تستاهل. قال لي ولا ما بغيتينيش، قال لي ما بغيتيش تمشي للدار، وتيضحك بواحد الطريقه بكل طلاقه. سيد ما خايف ما والو. دابا قال لي وعطيني كادو، قلت له انا معاياش، انت مول الخير معايا والله الا معايا. قلت ليه شي حاجه غير بسيطه، قول ليه. قلت ليه شي 2400 2600 دريه هي اللي كانت عندي بسطامي، غدا بغيت نتقدى الحمد لله، بعدا ما بغيتش نتقدى شي حاجه كثيره، بعدا هي المقديه انت عندك شي باش بغيت نقضي اللي خاص لي هذا النهار. قال لي واخا، قال لي عطيني اي حاجه. تيضحك قال لي ويحل لي بعدا غير بسطامك عطيني هي اللي كان ميد الشريفه. حنا بغينا قال لك نستفادوا من ميد الشريفه، قال لي باش يطلع قال لي النهار زوين، نهار كبير هذا. قال لي تلقيت قال لي بالشريفه، حليت البسطام تنضحك. قلت ليه بسم الله تنهرتي انت وخوتي وجي ان شاء الله ونعرض عليك وندير لك العراضه اللي تستاهل. هكا هاد 20 درهم نديرها غير بركه كيف بغيتي من عند الشريفه. وتنضحك ورغم ذلك شي حاجه انا في قلبي داخل، انت ولد السيد انا ما كنعرفوش واخا كاع داكشي كله. صافي خدا السيد 20 درهم وزاد تيضحك. قال لي واش انا قال لي نستاهل عندك، قال لي راه 20 درهم زعما. وحليت وانا زدت واحده اخرى. هو يقول لي واه الشريفه، قال لي واش حنا نستاهلوا هذا الشيء، وعطينا الكادو منين انت ما بغيتيش تمشي تاخدي الكادو عطيني الكادو. حليت البسطام بقيت انا تنطلش شويه في البسطام. قلت لها ما ديرهاش مني الصوب، انا دابا شاده واحد المسافه كبيره جيت نقضي. قلت لها شي غرض ضروري مرة تستاهل كل خير. قال لي ايوا نستاهل كل خير وخليني، قال لي نستاهل كل خير. ويدير يديه انا حل البسطام، هز 400 الثالثه، هز 400 الرابعه، هز 400 الخامسه، وانا تنشوف بقى لي سي صريف اللي بقى ليا واللي بقى في البسطام. وانا تبهضت، انا تدهشرت، انا ما بقيش بحال ترفعت بحال باش نقولكم شي حاجه تنحس بها غريبه. داك السيد يدير هكاك وانا زقيت، ما باقي لا هضرت ولا والو. تبهضت فيه، بقيت تنشوف فيه. السيد دار هكا قال لي ايوا دابا شنو، دابا واش بغيتي تمشي معايا نعطيك الكادو. وانا بقيت تنشوف فيه، راه حتى باش الفم اللي باقي انا نجاوبو مبقاش انا عندي. صافي درت بلاصتي، تكوانسيت بلاصتي، عيني تحسبهم متكوانسه، يديا بقاو شادين في البسطام هكا كيحلاه مكوانسه، عيني مكوانسين شويه. كي جيت البسطام صافي تكوانسيت من مزيان، تنحس بواحد الارتعاش ما سميتو. ورغم ذلك تنثبت في راسي. ايوا دابا ما تمشيش، قال لي ايوا تسنى قال لك دابا انا، قال لي راه غادي نمشي، قال لي دروك انا نمشي نجيب لك، قال لي بلي غات البنات الا انت ما بغيتيش البلغ هي تسنيني هنايا. ركب السيد فوق الموتور ديالو، بقيت مبهوضه فيها كنطلق انا عيني بداك الخوف ما عرفتش جاني، ما نوصف لكمش داك الوصف اللي جاني. بقيت انا تنشوف فيه هو غادي فوق الموتور، مشى واحد الطباله وهو يزيد بحال ديك تنديرو حنا تنديرو بحال هكذا تنقولو باي باي. هكا السيد دار ليا وانا ديك بحال شي حاجه كانت عليا حيدات. واحد المره بقات تقول لي شحال تقول لي ما كاين لا تجرني. باقي السيد غادي تقول لي ما كاين لا، حيت انا طبهت وزديت تكوانسيت وحال البسطام بديك الطريقه. المره تقول لي مالك تمشى. قلت لها اختي راه طرا ليا. قلت لها راه شحال وانا تنهضر معاك كنتي ما جاوبتي. قلت لها اختي راه ما عرفت اختي اش طرا ليا، حتى كيفاش طرا ليا جاتني بحال بغيت نبكي، بحال الخلعه، عرفتي قلبي تيضرب. صافي راه كلشي تنقفقف. الله يستر مع داكشي اللي طرا فيا. قالت لي هذوك راه صحاب السماوي، راه هما قالت لك تيديروا هكا. شحال قالت لك تيديروا الغريب، انا ما سمعش عليهم. قلت لها اختي تنسمع شي حاجه، ولكن انا اول دابا معطره ليا. قلت لها هادشي اللي قلت لها عاد حسيت، قلت لها بالخلعه. ايوا جيت في حالتي ما خلى ليا حتى باش نركب في الطاكسي، تنقلب داك الصرف. ولا جيت في حالتي ما باقي تصرف، باقي بيتحسب لي دابا اللي غير الصرف واش بيقدني الطاكسي ولا ما بيقدني، ولا ما عندي لي باقي لي شي ولا الطاكسي لا والو. صافي رجعت في حالتي بشوي صافي وصلت للدار.
عرفتي راه تخلقت الله يستر، بغيت نبكي. تيقولوا لي بناتي نوضوا من العصر مداشرين، مالك يا ماما مالك يا ماما مالك يا ماما، راه صفرت تما فيك، مالك يا ماما تنرتاحش. جابوا لي الماء والسكر، شربت شي واحد شي حيت عاد قالت تنعاود لهم، عاد جاتني البكيه وتنبكي، تنبكي على الشمته وتنبكي على كل شيء. انا بقى فياش الحمد لله، تنقول الحمد لله والشكر لله، بعدا غير اللي ما هزاش نكون عاد بغيت نتقدى العيد ديك المقديه من غير الخروف. كاين المقديه الاخرى اللوازم تاع العيد كلها والعطريه وكل ما اللوازم اللي تخصو العيد، تنقول الحمد لله بعدا اللي ما كنتش هزه واحد المبلغ كبير، الحمد لله. واخا تخلعت، واخا كنت تخلعت وجرات فيا في الاخر. اللي نوصيكم ردوا بالكم، راه الكريساج راه كتير، وبالخصوص يكون في المناسبات. هذه وصيه، وردوا بالكم، وترجالكم لا غادي نبيت تقداو من السوق ولهم ردوا بالهم مزيان. راه كاين الشفاره، كان اللي تيدير يديه للجيب وتيهزهم، كان اللي تيدير هذه الطريقه، كل واحد يدير الطريقه ديالو باش تينصب. وانا تنحمد الله وتنشكرو بعدا اللي بعدا وصلت لداري بخير وعلى خير، والحمد لله. تنقول لي ما كنتش هزه معايا واحد المبلغ كثير، والحمد لله اللي ما ركبتش معاه، ما كنتش خفيفه ونتركب معاه ونكون طماعه نطمع بداك الكذوبات اللي بيعطيني. العلم لله، فين كان بيعطيني هذاك السيد الله اعلم. تنحمد الله وتنشكرو وتنوصيكم خواتاتي ردوا بالكم، وبالخصوص بحال هكا المناسبه نتاع عيد الاضحى ولا بعد الاعياد راه تيكثروا من الصبا. والله ينجينا ونجيكم من النصب. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.